اجي دوزو معايا العشية في بانكوك تايلاند. لقيتوني قدام 7-Eleven باش ناخذ ال coffee ديالي. ما نقدرش ندوز العشية ديالي اولا النهار ديالي بلا coffee، وال coffee عند 7-Eleven صدقات واعرة بزاف صراحه. كنت كناخذها من ستاربكس وعندهم واحد la marque كانت سميتها امازون. صراحة ستاربكس هي the best، ولكن من جربت هذه ديال 7-Eleven رخيصة بزاف بزاف على ستاربكس وزوينه، donc وليت مبليه بها. ديما كندوز عندهم ناخذ ال coffee ديالي عاد كنكمل الطريق ديالي للمول. Thank you. القهوة ديالي ودابا نكملوا طريقنا. الاجواء كيفاش دايرة برا، كانت الشتا كطيح باقا كتنقر شوية. المهم حنا دابا وصلنا للمول، البلاصة اللي انا ساكنة فيها. هذا المول قريب لها غير بشي ربع ساعة ديال المشي، donc كنتمشى. اول محطة في المول هي هاد Krispy Donuts، عندهم donuts واعرين. قلت لراجلي بلاصتنا عامرة، شفت واحد البلاصة ديما كنجلسو فيها ولقيناها عامرة. دايرين الثيم ديال هالوين، بنتي اختارت هادي، انا خديت العادية ديال الشوكليت كتكون عامرة من داخل الشوكليت. وهنايا دزنا لل supermarché حيت بنتي صغيرة كان خاصها الحليب، وكنت كنتفكر اين واحد كناخذ لها حيت هنا عندهم بزاف ديال les options وبزاف باش لقيت واحد الحليب كيوافقها من بعد بزاف ديال الترجمة. وهنا حتى les snacks عندهم زوينين، كاين ديال pumpkin ديال سابانيغو سيريلاك، عندهم فيه بزاف ديال الانواع وصراحة زوين على اللي عندنا ما فيش السكر. وخديت هاد السناك الخوينزه باش تاخذ السناك ديالها، كيعجبها هادو بزاف فاش شافتو وهي تفرح. وهنايا دزت لواحد واحد store تيدير كلشي 10 بات، يعني 3 دراهم ديالنا. كنت صراحة محتاجه غير قراصه ديال الشعر، صافي خديت منه قراصه الشعر وشي فيليلات لبنتي وصافي. فيه بزاف ديال الحوايج للدار كلشي 3 دراهم وصافي. سالينا الدورة ديالنا في المول ودزت خليت بنتي تلعب شوية هنايا في واحد ال playground كاينه الفوق في المول، خليتها تلعب شوية تخرج شوية l'énergie ديالها، راك عارفه الدراري الصغار ضروري يلعبوا وصافي. وساليت الدورة ديالنا بواحد الايس كريم من المول وصافي مشينا. الا بقيتي حتى لهاد البلاصة في الفيديو فراه عجبوك les vidéos، ما تنساوش follow and explore و commentaire الا كانوا كيعجبوكم les vidéos.